السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هيكون استعدادا لفصل الشتاء. كل سنة يا رب وانتم طيبين. وان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض شال مثلث جميل جدا وسهل وبسيط في نفس الوقت. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم، ودي خيوط هيمالايا بيبي لوكس جميل جدا وما بيوبرش في منتهى الجمال والروعة. وطبعا في خيوط كتير حلوة، بس انا طبعا حبيت اذكر اسم الخيط لان هو اللي هنشتغل بيه النهاردة. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهبتدي اشتغل الشال بتاعي بدائرة سحرية. طيب ازاي نبدأ نكون الدائرة السحرية بتاعتنا؟ هنشوف دلوقتي زي ما احنا شايفين مع بعض. في البداية طبعا بسيب مسافة من الخيط، وباجي عند صباعين من ايديا بلف الخيط بالشكل ده، وباجي طبعا خلفية اصابعي زي ما احنا شايفين، وباجي هنا من الامام. مش هجيب الخيط جنب بعض، لا هعمله بشكل حرف الاكس وبيكون عكس بعض، وارجع الفه تاني لظهر صوابعي. الف ايدي الناحية التانية بالشكل ده، بيكون عندي حلقتين. هاجي بالابرة بتاعتي تحت الحلقة الاولى واكون فوق الحلقة التانية، هسحبها من تحت الاولى بالشكل ده، وهلف ايدي واخرج الخيط بتاعي بس واحدة واحدة، واتأكد ان طرفين الخيط بتوعي داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طرف الخيط الصغير بتحافظي عليه زي عينيكي، لان هو دوت اللي هيقفلك الدائرة السحرية في النهاية. طرف الخيط المتصل بالشلة ترفعيه على ايديكي بالشكل ده. انا كده بيكون عندي اتكون على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده، اكون عملت سلسلة. السلسلة دي بتكون عامل مشترك، يعني بتعمل عملين معايا. ايه هما العملين اللي بتعملهم السلسلة دي؟ اولا ان هي بتقفل الدائرة السحرية بالشكل ده، وبتخليني او بتسمح لي ان انا اشتغل داخل الدائرة السحرية في الدائرة دي. ثانيا بتكون جزء من ارتفاع الغرزة اللي انا هشتغلها في البداية. طيب هنشتغل ايه في البداية؟ بشتغل غرزة عمود بلفة. بيكون ارتفاعها كام؟ بيكون ارتفاعها 3 سلاسل. دي اول سلسلة منهم، يعني بكمل كمان 2. 1 2. داخل الدائرة السحرية بشتغل غرزة صدفة. طيب يا بنات، غرزة الصدفة بتكون دايما اماكن غرزة الصدفة في الشال بتاعنا هتكون ثابتة. بيكون عندي صدفة على اليمين وصدفة على اليسار وصدفة في المنتصف الشال، عشان طبعا اقدر يكون عندي جهة يمنى وجهة يسرى نقدر طبعا نتزايد فيها ونوصل لحجم الشال اللي احنا حابين. انا كده بكون اشتغلت غرزة عمود بلفة اللي هما 3 سلاسل، وهشتغل صدفة مكونة من 3 عمود، سلسلة 3 عمود. طيب بنشتغل العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بدخل تحت الدائرة السحرية بتاعتي، الف الخيط واسحبه واخرج. كده معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده معايا عمود 2 3. باخد سلسلة بعد 3 عمود واحدة، وارجع تاني داخل نفس الفراغ بشتغل كمان 3. 1 2 3. طرف الخيط الصغير انا محتاجه ان انا اضيق شويه السنتر بتاعه او مركز الدائره، هشد الخيط شويه كده بيضيق لي الدائره بتاعتي اللي بشتغل فيها. طيب انا كده اشتغلت العمود الاول اللي بيكون بدايه شغلي، واشتغلت الصدفه. الصدفه هي اللي مكون من 3 عمود، سلسله 3 عمود. محتاجه اروح اشتغل صدفه تانية، بس قبل ما اروح اشتغل الصدفه التانية لازم يكون في مسافه ما بين الصدفه دي ودي. يبقى هاخد كام سلسله؟ 3 سلاسل. 1 2 3. وتاني داخل الدائرة السحرية بتاعتي بدخل واشتغل صدفة تانية مكونة من 3 عمود، سلسلة 3 عمود. كده 1 2 3. سلسلة واحدة وارجع تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلف. كده 1 2 3. طيب هل انا كده خلصت؟ لا ما خلصتش، بس انا كده بالنسبه لي الدائره اللي في النص دي الدائره السحريه مش محتاجه اشتغل فيها حاجه تاني. طيب هتعملي ايه يا رندا؟ مفروض بس هشتغل فيها كمان عمود زي اللي انا اشتغلته ال3 سلاسل هنا، اللي هو طبعا قبل الصدفه. عمود بلفه 1، وهشد بقى طرف الخيط، هقفل مركز الدائره بتاعي بالشكل ده. فاضل لي فاضل لي هقفل بسلسلتين 1 2، وهروح لتالت سلسلة ارتفاع 1 2 3، هدخل فيها وهقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش. كده هلف الخيط واخرج منه من الحلقة اللي عندي على الابرة. لو لفيت الشغل بتاعي كده، دي كده قاعدة اللي هي المكان المفروض اللي عند الرقبة اللي بيلف حوالين الاكتاف، بيجي كده وكده.
دي عندي الصدفة الاولى اهي، ودي الصدفة التانية، وده المكان اللي هيكون فيه الصدفة التالتة. طيب انا هبتدي تاني من المكان اللي انا فيه اهو، هرتفع كمان 3 سلسلة وبعتبرهم عمود فوق العمود اللي هو ال3 سلاسل دول. ده 1 2 3 سلسلة. وهنروح فين يا رندا؟ ما بشتغلش بقى فوق الاعمدة، بسيب الاعمدة ال3 وبروح فوق السلسلة اللي في المنتصف دي وبشتغل صدفة تانية. طيب احنا قلنا ان دايما مكان الصدفة هتكون الصدفات بتاعتي ثابتة ومش هنغير في شكلها ولا عددها. يعني هلف الخيط وهدخل داخل الفراغ ده اشتغل 3 عمود سلسلة 3 عمود. يبقى كده 1 2 3 وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة 3 دبل كروشيه. كده 1 2 3. انا كده اشتغلت ايه؟ اشتغلت عمود فوق العمود اللي تحت، اشتغلت صدفة فوق الصدفة زي ما احنا شايفين. طيب هنروح نشتغل ايه تاني بعد كده؟ هشتغل فين بقى يا بنات؟ اخر عمود عندي في الصدفة اللي تحت اللي هو ده اهو زي ما احنا شايفين، هروح واشتغل فوقيه عمود بلفة 3 سلاسل عمود بلفة. طب هاخد من فوق اي مسافات؟ لا مش هاخد من فوق اي مسافات. هلف الخيط وهدخل في الفراغ الاخير اللي هو العمود الاخير الثالث ده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. كده اشتغلت عمود 1 2 3 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ هدخل واشغل عمود بلفة كامل. طيب بعدين يا رندا هنعمل ايه؟ هروح بقى للثلاث سلاسل دول وهشتغل فوقيهم صدفة جديدة، ودي الصدفة اللي هتكون دايما في المنتصف. من فوق ما باخدش اي مسافة، من تحت السلاسل الثلاثة هشتغل 3 عمود 1 2 3 سلسلة، تاني في نفس الفراغ 1 2 3. كده بكون عملت الجانب اللي على اليمين وعملت صدفة في المنتصف. يعني عندي صدفة هنا، وده المكان طبعا اللي هنشتغل فيه المروحة بتاعتنا، ودوت مكان صدفة اللي في النص. وهروح هشتغل بقى ايه؟ شايفين العمود ده اللي هو يعتبر الاول هنا، هشتغل فيه عمود بلفة 3 سلاسل 1 2 3. تاني في نفس الفراغ بشتغل كمان عمود بلفة زي ما بعمل على اليمين بعمل على اليسار. هيقابلني المنتصف السلسلة اللي هي منتصف الصدفة اللي تحت، بشتغل فيها صدفة جديدة 3 عمود سلسلة 3 عمود. كده 1 2 3 وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ 3 عمود 1 2 3. وطبعا ان شاء الله في فيديوهات تانية هشرح لكم كل الباترونات اللي احنا بنشتغلها دي بس نظري. يعني انا حبيت ان احنا نبتدي نشتغل عملي، لان طبعا انا عارفة ان البنات محتاجين ان هم يجهزوا، او طبعا السيدات اللي بيشتغلوا طبعا في البيوت على الكروشيه محتاجين ان هم يجهزوا في الشتاء ببعض الاشكال الجديدة، وبعض طبعا الشيلان او الشالات الجديدة يقدروا يشتغلوا بيها بسرعة في الفترة اللي جاية. يعني هنشرح الاول عملي، وبعد كده هنزلكم كل الباترونات اللي احنا بنشتغلها مع بعض ان شاء الله. طيب كده بعد ما اشتغلت الصدفة بتاعتي المفروض ان انا اروح اشتغل ايه بقى؟ انا المفروض ان انا اروح اشتغل زي ما احنا شايفين، نعدل كده اهو، احنا اشتغلنا كده اخر صدفة. يبقى فاضل لنا ايه؟ فوق العمود الاخير اللي هما ده اهو هنا اللي احنا اشتغلناه هنا ده، بروح اشتغل عمود بلفة 1 زي ما ابتديت بختم الشغل بتاعي. طيب انا كده ختمت السطر بتاعي. ما هو انا مش دايما هبتدي السطر من المكان ده، لا احنا كده خلاص هنبتدي مره من هنا ومره من هنا، مره من هنا ومره من هنا. طيب المفروض بقى ان انا ابتدي السطر بتاعي ازاي؟ ب3 سلسله. عمود دوت دايما مكانه ثابت، فوقيه عمود وهنا عمود. يبقى 1 2 3 سلسله، والف شغل الناحيه التانية واشتغل ايه؟ انا عندي الصدفه بشتغل فوقيها صدفه، الف الخيط وهاجي فوق الصدفه، بسيب طبعا الاعمده وباجي فوق السلسله دي وبشتغل 3 عمود سلسله 3 عمود. كده 1 2 عمود 3 عمود بلفة.
سلسلة، تاني في نفس الفراغ، 1 2 3. طيب يا رندا، بعد ما خلصتي الصدفة دايما يا بنات بصوا، فوق الصدفة هنا هتكون صدفة، فوق الصدفة دي هتكون صدفة، فوق الصدفة في النص هتكون صدفة. هلاقي هنا عندي ايه بقى؟ هلاقي هنا عندي، شايفين فاكرين العمود 3 سلاسل عمود ده؟ المفروض ده ان هيكون بداية الشكل بتاعي، شكل غرزة المروحة. هشتغل داخل ال3 سلاسل دول، هشتغل 9 غرزة عمود بلفة. هنا ما باخدش مسافات من فوق، يبقى اروح فوق ال3 سلاسل دول وهنزل من تحت واشتغل 9 عمود بلفة كده. 1 2 3 4 5. خلي ايدك مرتاحة عشان يكون شغلك انسيابي وحلو ومرتاح. 6 7 8 9. هنا عندي كام عمود بلفة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 غرزة عمود بلفة كده. بعد طبعا ما اشتغلت المروحة الاولى بتاعتي، هلاقي الصدفة اللي في النص دي اللي هو خط الفيصل بتاعي، بروح اشتغل فوقيه صدفة مكونة من 3 عمود سلسلة 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، تاني في نفس الفراغ، 1 2 3. ارجع بقى هكرر اللي انا عملته على اليسار، شعر دندي وصوفي مبهدل الدنيا. اللي انا عملته على اليمين هو اللي هعمله على اليسار. يعني انا دلوقتي اشتغلت هنا 9 عمود بلفة، يبقى فوق ال3 سلاسل اللي هنا دول هشتغل كمان 9 عمود بلفة، وهاجي فوق الصدفة اللي في المنتصف هنا دي صدفة زيها، يعني 3 عمود سلسلة 3 عمود، وهاجي هنا في النهاية خالص بشغل عمود بلفة فوق العمود بلفة اللي انا شغلته. هكمل بقى زي ما اشتغلت هنا، هشتغل في الجهة اليسرى وبعد كده ارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. في نهاية الراوند خالص فوق ال3 سلاسل دول بشغل غرزة عمود بلفة 1. ده 1 2 3. زي طبعا ما ببتدي بعمود بختم بعمود. طيب المفروض نبتدي الراوند اللي جاي. الراوند اللي جاي بتاعي هيكون شكله ايه؟ هرتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم غرزة عمود بلفة وبلف شغل الناحية التانية. فوق الصدفة عندي هنا طبعا بيقابلني الصدفة اهي، بشتغل فوقيها صدفة جديدة من فوق 3 عمود سلسلة 3 عمود كده. 1 2 3 سلسلة، تاني في نفس الفراغ، 1 2 3. كده فوق الصدفة. بصوا بقى هتبتدي شكل الشال بتاعنا يبتدي يتفسر. هنا ده خط ايه؟ صدفة دايما، وهنا ده خط صدفة، وعندي هنا في المنتصف خط صدفة، وبعد كده بيتكون في حوالين الصدفات دي بيتكون لي بقى شكل المروحة. طيب انا طبعا الصدفة اشتغلت فوقيها، هاجي بقى عند ال9 عمود بلفة دول، شايفينهم ال9 بتوعي دول؟ هشتغل فوق كل واحد منهم عمود وبعديه سلسلة. من الاول هنا ما باخدش سلاسل، لكن انا بعد كل عمود باخد سلسلة ما عدا الاخير. هلف الخيط مباشرة، ما خدت السلسلة دلوقتي، رحت على طول مباشرة للعمود الاول اهو، اول واحد فوقيه عمود وبعديه 1 سلسلة، ارجع العمود اللي بعده عمود وسلسلة، تاني اللي بعده رقم 3 عمود وسلسلة، رقم 4 عمود وسلسلة. ولما باجي اشتغل بشتغل في الفراغ اللي تحت حرف الفي، بيكون عندي حرف الفي كامل على الابرة. هلف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، بعديهم سلسلة كده. 1 2 3 4 5
6 سلسلة، 7 سلسلة، 8 سلسلة، ودي اخر سلسلة هاخدها رقم 9. بشتغل عمود لكن ما باخدش بعد منه سلاسل، يعني ولا قبل اول واحد ولا بعد الاخير. بشتغل ايه داخل المروحة بتاعتي بس، السلاسل بتكون داخل المروحة بتاعتي بس. طيب بعد كده هتقابلني الصدفة، بشتغل فوقيها صدفة زيها 3 عمود سلسلة، 3 عمود داخل السلسلة دي. ده 1 عمود، 2 3 وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ 1 2 3. مباشرة بعد ما خلصت الصدفة بتاعتي اهي، شايفين هيبتدي الشال بتاعي يبتدي تبان ملامحه. على فكرة من اجمل الشيلان او الشالات الحلوة جدا لموسم الشتاء، كل سنة يا رب وانتم طيبين. طيب كده بعد ما اشتغلت الصدفة دي بشتغل بقى زي ما اشتغلت جهة اليمين بشتغل جهة اليسار. فوق ال9 عمود دول بشتغل 9 عمود، بعد كل عمود فيهم سلسلة، لكن قبل الاولاني مفيش سلسلة وبعد الاخير مفيش سلسلة. بعد كده هشتغل فوق صدفة زيها، وبعد كده هيكون عندي 3 سلاسل دول في ثالث سلسلة 1 2 3 بشتغل غرزة عمود بلفة 1. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين كملت كده ال9 عمود، بعد كل واحد فيهم سلسلة، وبعد كده صدفة فوق الصدفة. في النهاية خالص زي ما احنا شايفين هاجي عند ثالث سلسلة ارتفاع وبدخل وبشغل غرزة عمود بلفة 1. طيب خلص الراوند بتاعي، برتفع بسم الله كده 1 2 3 والف شغل الناحية التانية. عندي الصدفة هشتغل فوقيها صدفة زيها مكونة من 3 عمود سلسلة، 3 عمود، 1 2 3 وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ 1 2 3. طيب كده خلصنا الصدفة بتاعتنا زي ما احنا شايفين، ارتفعنا 3 سلاسل والصدفة فوق الصدفة. هيقابلني كام الأعمدة بقى بتاعتي ال9، والسلاسل هم عدد السلاسل كام 1 2 3 4 5 6 7 بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين كده. عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 سلاسل زي ما احنا شايفين. هنروح بقى عفوا هروح مباشرة فوق كل سلسلة، انا مشتغلش فوق الاعمدة، هروح بقى فوق السلاسل اللي في المنتصف واشتغل فوق كل سلسلة 2 عمود. الف الخيط واروح، يعني هسيب بقى الاعمدة دي واسيب العمود الاولاني واروح فوق السلسلة دي واشتغل 2 عمود بلفة في مكان واحد كده. 1 تاني في نفس الفراغ 2. هروح بقى للسلسلة، هسيب العمود واروح للسلسلة اشتغل عمودين كده. 1 2 و8 فراغات بشتغل على كل فراغ منهم 2 عمود كده. ده تالت فراغ كده. 1 2 رابع فراغ 1 2 بسيب العمود واروح للسلسلة. خامس فراغ كده. 1 2 هسيب العمود واروح للسلسلة. 1 2 هسيب العمود واروح لسابع فراغ. 1 2 هسيب العمود واروح لاخر فراغ بيقابلني بشغل 1 2 عمود بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده هروح فين؟ هيقابلني الصدفة مكونة من 3 عمود سلسلة، 3 عمود بشغل فوقيها صدفة تانية، وبعد كده بروح للجهة التانية بكرر نفس اللي انا عملته هنا. بروح فوق، انا عندي هنا بصوا بسيب العمود واشتغل فوق السلسلة عمودين، اسيب ده واشتغل عمودين، اسيب ده واشتغل عمودين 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 في 8 فراغات. 1 2 3 4 5 6 7 8 وارجع اشتغل فوق الصدفة صدفة وفوق العمود عمود بلفة زيه. بكمل بقى كل الراوند بنفس الطريقة، هكمل وهرجع لكم.
رجعت لكم تاني وكده اكون خلصت السطر الخامس زي ما احنا شايفين، وهبتدي اكون مجموعة جديدة. طيب احنا كده ابتدينا زي ما احنا شايفين، نبتدي بقى خلاص كده شكل الشال بتاعنا بدأ يوضح، صح؟ عندي صدفة كده وصدفة كده وصدفة في المنتصف، وعندنا هنا دي مروحة ودي مروحة. طيب انا كده خلصت المروحة بتاعتي. اول مروحة بتاخد كام سطر؟ طبعا انا عندي سطر القاعدة بتاعي اهو، وبعد كده 1 2 3 4، وكل مجموعة بعد كده بتاخد كام؟ بتاخد معايا 4 سطور من الصدفة. طيب احنا هنبتدي هنا بقى دلوقتي نكون مجموعة جديدة. طيب المجموعة الجديدة هتكون عبارة عن ايه؟ هتكون عبارة عن صدفة فوقيها صدفة في كل الاتجاهات التلاتة، وعندنا بعد كده اخر عمود في الصدفة ببتدي اكون فيه مروحة جديدة من هنا ومروحة جديدة من هنا. يعني بيكون عندي بدل ما انا عندي واحدة بس بيكون عندي 2، وبعد كده فوق هيكونوا 3، وبعد كده فوق بعده هيكونوا 4، وهكذا. برتفع 1 2 3 وبلف شغلي الناحية التانية. طبعا فوق الصدفة صدفة زيها فوق السلسلة، مكونة من 3 عمود، سلسلة 3 عمود كده. 1 2 3 وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ 1 2 3. كده خلصنا الصدفة بتاعتنا، اشتغلنا 3 سلاسل واعتبرناها عمود، وبعد كده صدفة. العمود الاخير عفوا العمود الاخير 1 2 3. بعتذر يا جماعة بس الحساسية والله غصب عني. بعد 1 2 وفي رقم 3 ببتدي هنا في العمود الاخير دوت من الصدفة اللي على اليمين بكون المروحة الجديدة بتاعتي. هلف الخيط وهدخل هنا في العمود ده، اشتغل عمود 3 سلسلة 1 2 3، وارجع تاني داخل نفس العمود عمود تاني. انا كده كونت، فاكرين تحت العمود 3 سلاسل عمود، ده بيكون لي مروحة، وهنا كده كونا مروحة جديدة زي ما احنا شايفين. طيب بعد ما خلصت العمود دوت هسيب اول عمودين من تحت واروح لرقم 3 كده 1 2، واروح لرقم 3 زي ما احنا شايفين هنا اهو. ده كده رقم 3. انا مش عايزه رقم 3، انا بصوا عايزه اعدي 1 2، وما بين العمودين اللي بعد الاتنين دول مش هخش بقى رقم 3، هخش في فراغ اللي بعد العمودين هنا تحت هنا، واعمل غرزة حشو. اخد من فوق 1 2 3 سلسلة، هفوت 1 2 3 4، وبعد الأربعة يعني أنا هنا 1 2 3 4، مش هروح بقى دي، لا هروح هنا في المنتصف بعد رقم 4 وبعمل غرزة حشو. ارجع 3 سلاسل 1 2 3، ونعد 1 2 3 4، وبعد الأربعة بنزل هنا وبعمل حشو سنجل كروشيه 1 2 3، وبعد 1 2 3 4، وبعد الرقم 4 هنا ما بين المجموعة دي والمجموعة دي بعمل حشو. مباشرة من المكان اللي انا فيه هروح، شايفين بقى انا عندي هنا الصدفة اللي في النص، اول عمود فيها هو اللي هكون فيه المروحة الجديدة بتاعتي. انا هنا بعد ما عملت الحشو مباشرة بروح لاول عمود، يعني بصوا ده 1 2 3، اول واحد فيهم هدخل واشتغل عمود 1 2 3 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ بشتغل عمود، واروح مباشرة هيقابلني ايه؟ هيقابلني هسيب العمودين دول والثلاث اعمدة دول في النص هنا عند السلسلة، وبكون صدفة جديدة مكونة من 3 عمود سلسلة 3 عمود كده. 1 2 3 سلسلة، تاني في نفس الفراغ 1 2 3. هروح انا عندي هنا ايه في الصدفة اللي تحت 1 2 3، هروح لرقم 3 واشتغل عمود 1 و3 سلسلة 1 2 3، وارجع تاني في نفس الفراغ كمان عمود 1. هفوت 1 2 اعمدة واروح للمكان دوت اهو اللي في النص ما بين العمودين اللي بعد العمودين سوري، وبشغل غرزة حشو. هرجع 1 2 3 واعد بقى 1 2 3 4، وبعدهم بعمل حشو
1 2 3 ونعد 1 2 3 4 وبعدهم في المنتصف هنا بعمل حشو 1 2 3 ونعد 1 2 3 4 وبعد الرابع بدخل في الفراغ ده اللي ما بين العمود ده والعمود ده وبعمل حشو. هرجع بقى هيقابلني ايه؟ هيقابلني الصدفة 1 2 3 في اول عمود منهم برجع بعمل ايه؟ المروحة الجديدة بتاعتي. الف الخيط وبدخل الف الخيط واخرج واعمل عمود كده 1 و3 سلسلة 1 2 3 وتاني في نفس الفراغ بعمل عمود. انا كونت هنا ايه؟ مروحة جديدة. هيقابلني بقى الصدفة بشتغل فوقيها صدفة زيها مكونة من 3 عمود 1 2 3 وسلسلة وتاني هنا 3 عمود 1 2 3 وفي النهاية خالص بعمل فوق تالت سلسلة ارتفاع غرزة عمود بلفة 1. ونشوف شكل الشغل بتاعنا هيبقى ايه زي ما احنا شايفين. طبعا خيط البداية دوت احنا في النهاية خالص بننضفه وبنبتدي ايه؟ نخفيه خالص. طيب انا بقى عندي هنا ايه؟ بقى عندي الصدفة دي ودي واللي في النص، وعندي هنا دي مروحة زي المروحة دي بالظبط، ودي مروحة، وهنا 1 2. برجع تاني بقى، هنرجع تاني فوق نشوف هنعمل ايه ونبتدي نكرر اللي احنا طبعا عملناه في المروحة الاولى. طيب ازاي نكرر؟ نشوف مع بعض. هنبتدي نرتفع 1 2 3 والف شغل الناحية التانية. طبعا فوق الصدفة صدفة فوق السلسلة بتاعتي اهي، بشتغل 3 عمود 1 2 3 وسلسلة واحدة وتاني في نفس الفراغ 3 عمود 1 3 دبل كروشيه 2 3. طيب هنا هيقابلني ايه؟ هيقابلني شايفين بقى انا عندي هنا العمود ملناش دعوه طبعا بدي خلاص، الثلاث اعمده دول ملناش دعوه بيهم، شغلنا خلاص صدفه فوقيهم زيها. هلاقي بقى العمود 3 سلاسل عمود. داخل الثلاث سلاسل دول بشتغل 9 غرزه عمود بلفه 9 دبل كروشيه عفوا. ده 1 2 3 4 5 6 عفوا 7 8 9. كده عندي 9 عمود بلفة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 عمود بلفة فوق الثلاث سلاسل اللي تحت. طيب يا بنات بصوا احنا هنا دلوقتي عندنا ايه؟ عندنا السلاسل. شايفين السلاسل دي اهو؟ انا خلصت ال9 دول مباشرة هنزل عند اول 3 سلاسل دول هنا هم شايفين، هاجي هنا من تحتهم واعمل غرزة حشو سنجل كروشيه الشكل ده. طيب عشان اروح من هنا للثلاث سلاسل دول باخد 3 سلاسل كمان 1 2 3. اللي حابب يزود عدد السلاسل مثلا تخلوها 3 4 او 5 مفيش مشكلة، لو حابة يعني تزودي شكل السلاسل شوية. واجي هنا عند الثلاث سلاسل دول في المنتصف رقم 2 بعمل حشو بالشكل ده اهو. بعد كده 1 2 3 واروح عند الثلاث سلاسل دول واعمل حشو. انا هنا بقى عندي ايه؟ بقى عندي تحت كان عندي 3 فراغات، هنا بقوا فراغين بس. وبعد كده هروح اشتغل فوق الثلاث سلاسل دول 9 عمود بلفة 9 دبل كروشيه، اروح اشتغلهم هنا وارجع له. كده عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 فوق الثلاث سلاسل. بعد كده هلاقي ايه؟ هلاقي الصدفة، هروح اشتغل فوقيها صدفة على طول مباشرة بدون اي نقاش. احنا اتفقنا ان الصدفة فوقيها صدفة مباشرة. هلف الخيط وهروح هنا عند الصدفة بتاعتي في النص هنا اشتغل صدفة زيها 1 2 3. يمكن بشتغل العمود بلفة بسرعة يا بنات، بس انتوا طبعا عارفين بنشتغل العمود بلفة ازاي. وبعدين انا رجعته معاكم اكتر من مره، وبحاول طبعا في وسط الشغل ان انا ابطأ شويه واوريكم بنشتغله ازاي. اخد سلسله وبعد كده الف الخيط، ادخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من الحلقتين المتبقيين.
تاني بكرر هشتغل عمود بلفه كمان، بيكون معايا حلقه بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل فراغي الف الخيط واسحبه واخرج، معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 الف الخيط واخرج منهم. كده فاضل لي عمود بلفه كمان. كده خلصنا خلاص ايه الصدفه اللي في المنتصف. طيب انا كده عملت ايه زي ما احنا شايفين كده، بدات اسس الصدفه دي، وهنا بقى عندي فراغين ما بين الصدفه دي والصدفه دي، اللي هي طبعا سوري مش الصدفه، المروحه يا بنات، عفوا دي الصدفات اهي، لكن هنا مروحه ما بين انا المروحه الاولى اهي، فوقيها كونا مروحتين، فوقيها كان 3 فراغات، دلوقتي عشان احنا في السطر الاول بقى في فراغين، السطر اللي جاي هيكون في فراغ واحد بس ما بين المروحه دي والمروحه دي. طيب هنروح نعمل ايه يا رندا؟ عندي هنا 3 سلاسل، بشتغل هنا 9 عمود بلفه مباشره، وارجع عند الفراغ طبعا اللي هو اللي فيه 3 سلاسل بقفل بحشو، وارجع 3 سلاسل وهنا بقفل حشو، 3 سلاسل بقفل هنا بحشو، بعد كده ما باخدش اي فراغات ولا اي سلاسل، بروح للثلاثه دول وبشتغل 9 عمود بلفه. بعد ال9 عمود بلفه دول بروح للصدفه، بشغل صدفه وفوق 3 سلسله هنا 1 2 3 بشغل غرزه عمود بلفه واحد. هكمل الراوند وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وبعد كده هنبتدي نكمل بقى الشال بتاعنا. بصوا كل ما هنكبر كل ما شكله بيكون في منتهى الجمال والروعه والشياكه. طيب هنبتدي بقى نكمل السطر اللي جاي. طبعا السطر اللي جاي زي السطر اللي كان فيه ايه فوق المروحه عمود سلسله عمود وهكذا. برتفع 1 2 3 بلف شغلي، بلاقي الصدفه بشتغل فوقيها صدفه في المنتصف، 1 2 عفوا 3 سلسله، بعد كده 1 2 3. كده خلصت فوق الصدفة بتاعتي صدفة زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. طيب هنروح فين مباشرة بقى؟ انا عندي هنا ال9 عمود دول، بس نروح عند 9 عمود بالظبط اهو. اول عمود هشتغل فوقيه عمود وسلسلة، والعمود التاني عمود سلسلة، كده 3 عمود سلسلة، 4 عمود سلسلة، 5 عمود سلسلة، 6 عمود سلسلة، 7 عمود سلسلة، 8 عمود سلسلة، 9 عمود. بعد 9 عمود مفيش سلسلة، وقبل اول عمود مفيش سلسلة. هلاقي ايه عندي هنا 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل تحت السلسلة رقم 2 اهي، في نص ال3 سلاسل دول بقفل بحشو، وبعد كده هرتفع 1 2 3 واروح هنا لل3 سلاسل دول واقفل بحشو. كده بقى عندي فراغ واحد بس هنا فوق اهو، شايفين دي المروحة بتاعتي دي والفراغ ده بس. هروح مباشرة لل9 عمود دول وهكرر تاني عمود عفوا سلسلة، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6 سلسلة، 7 سلسلة، 8 سلسلة، رقم 9 مفيش بعده سلسلة. هتقابلني الصدفة اللي في المنتصف دي مباشرة اللي في الخيط، واجي هنا عند سلسلة واشتغل صدفة تانية، 3 عمود سلسلة، 3 عمود، كده 1 2 3 وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ 1 2 3. لو جينا فردنا الشغل بتاعنا اهو الشكل ده طبعا زي ما احنا شايفين، بيبتدي طبعا يبان الشغل بتاعي. هنا المروحه دي بقت سلاسل ومروحه وفراغ هنا في النص. طبعا المفروض ان فوق الفراغ دوت هنكون ايه بقى احنا في السطر اللي جاي. احنا كده عدينا كام سطر عندنا هنا دلوقتي؟
عندنا السطر اللي جاي، لا السطر اللي بعده هنبتدي نكون. السطر اللي بعد اللي جاي، يعني السطر اللي جاي هيكون بقى نفس تكرار السطر اللي هو فيه فوق كل عندي سلسلة، عندي 8 سلاسل هنا، فوق كل سلسلة بشتغل عمودين، يعني فوق الصدفة صدفة، وفوق السلاسل هنا بشتغل فوق كل فراغ عمودين، وهنا فوق الفراغ اللي فيه 3 سلاسل دول بقفل بحشو وبكمل بنفس الطريقة، وهنا صدفة وهكذا. طبعا هنشتغلوا مع بعض اكيد. والسطر اللي بعده بقى هنبتدي نكون فيه مجموعة جديدة مكونة. احنا عندنا هنا مروحة، بعد كده لما كونا مجموعة جديدة بقى عندنا 2. المجموعة الجديدة اللي بعدها هيبقى عندنا 1 2 3، وهنا 1 2 3. طبعا اللي بنعمله على اليمين هو اللي بنعمله على اليسار. وهكرر بقى بقية السطر ده زي ما كررت الجزئية دي معاكم. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده زي ما احنا شايفين كل ما بيخلص معانا سطر بصراحة بيبان شكل الشال وجماله قد ايه حلو جميل كده. كمان كده بتكون عدلته. طيب السطر اللي جاي زي ما اتفقنا مع بعض بيكون اخر سطر لتكوين المروحة بتاعتي اهي. هنا بيكون عندنا بقى دي 1 2 3، والسطر اللي جاي هيكون السطر رقم 4. ارتفع 1 2 3 والف شغلي الناحية التانية فوق الصدفة صدفة زيها، 1 2 3 وسلسلة، وتاني 1 2 عفوا 3. البقرة بتشد الخيط من ايدي. بعد كده هلاقي ايه عندي هنا زي ما احنا شايفين السلاسل اللي هي ما بين الاعمدة، ده اول عمود وبعديه سلسلة، تاني عمود وبعديه سلسلة، وهكذا. هلف الخيط طبعا، بسيب ال3 اعمدة دول واسيب العمود، باجي هنا فوق السلسلة واشتغل عمودين، 1 تاني في نفس الفراغ 2، هرجع اسيب العمود وفوق السلسلة بشتغل عمودين، 1 2، نسيب العمود وفوق السلسلة بشتغل 1 تاني في نفس الفراغ 2. كده عندي 1 2 3، نسيب العمود واللي بعده 2 عمود، 1 2، بسيب العمود والفراغ اللي بعده اللي فوق السلسلة عمودين، 1 2، بسيب العمود في الفراغ بعمل 1 2. كده نعد بقى معانا كام فراغ؟ عندي 1 2 3 4 5 6، لسه فاضل 1 2. كده 1 2، بسيب العمود وفروح في اخر فراغ عندي 1 2. بعد ما خلصت طبعا زي ما احنا شايفين هنا فوق كل فراغ عندي بيقابلني من الفراغات ال8 هيقابلني بقى الفراغ اللي في النص ده اللي فيه 3 سلاسل. مباشرة هاجي فوقيه هنا اهو واعمل غرزة حشو بالشكل ده، واروح على طول بردك مباشرة. انا عندي ده اول عمود، اروح بقى فوق السلسلة اشتغل 2 عمود بلفة، ده 1 2، هسيب عمود واشتغل في السلسلة، اسيب عمود واشتغل في السلسلة، عمودين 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 عمودين. في النهاية خالص طبعا لغاية ما بوصل لهنا باجي هنا عند الصدفة بشتغل صدفة زيها، وبكرر اللي عملته في الاتجاه دوت هو اللي بعمله في الاتجاه التاني. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، والسطر ده هشرح لكم ازاي بقى نبتدي نكون، لان احنا خلاص المرحلة اللي جاية نبتدي نكرر بقى نفس الخطوات. بس ايه هي الخطوات بتاعتنا اللي احنا بنكررها؟ احنا طبعا عارفين داخل الشغل هنشتغل ازاي. طيب في البداية كده احنا عشان نكون بقى مجموعة جديدة، احنا بعد السطر رقم 4 من الصدفة زي ما اتفقنا كل مروحة بتاخد 4 سطور. طيب السطر اللي جاي برتفع 3 سلاسل، وبعد كده بشتغل في النص الصدفة هنا صدفة مكونة من 3 عمود سلسلة 3 عمود، وفي اخر عمود عندي هنا بصوا العمود رقم 3 ده اهو الفراغ بتاعه اهو، العمود رقم 3 هنا بشتغل فيه عمود 3 سلاسل عمود. بعد كده هنعمل ايه يا بنات؟ هنعد بقى بعد كده من تحت، هعد 1 2، وفي نص العمود اللي هو طبعا في النص ما بين العمود الرقم 2 و3 هشتغل حشو، وبعد كده باخد 3 سلاسل من فوق واعد 1 2 3 4، وبعد كده باجي هنا في المنتصف بشغل حشو 3 سلاسل وبعد 1 2 3 4، وباجي في المنتصف هنا حشو 3 سلاسل وبعد 1 2 3 4، وفي المنتصف هنا بشغل حشو. وهروح مباشرة طبعا بفوت العمودين دول وهروح فوق الحشو دي هشتغل عمود 3 سلاسل عمود، لان هنا هتكون طبعا مكونة طبعا مكان مروحة جديدة. وارجع تاني اكرر اعد بقى بعد ما عملت اخر عمود هنا
هبقى هعد 1 2 اسيبهم واجي في المنتصف هنا حشو، اخد 3 سلاسل واسيب 1 2 3 4 وبعد كده هنا في المنتصف حشو 3 سلسله وبعدي 1 2 3 4 وفي المنتصف هنا حشو 3 سلسله من فوق وبعدي 1 2 3 4 في المنتصف هنا حشو. بسيب العمودين دول وعندي هنا الصدفه، اول عمود من الصدفه اللي في المنتصف طبعا اللي هي الفيصل ما بين اليمين والشمال، بشتغل هنا عمود 3 سلاسل عمود وبرجع هنا فوق السلسله دي بشتغل ايه الصدفه الجديده، هي مكونه من 3 عمود سلسله 3 عمود، وبكرر اللي انا عملته هنا جهه اليمين بكرره في جهه اليسار. طيب يا بنات بعد كده بقى بفضل بقى ارتفع، يعني المرحله اللي جايه هتكون 3 يعني عندي هنا 1 هنا 2 بعد كده 1 2 3 وبعد كده 4 وبعد كده 5 وهكذا طبعا لغايه ما نوصل للعدد اللي احنا محتاجينه. طيب اذا وصلنا لنهايه الشغل بتاعنا خالص هنعمل ايه يا بنات؟ لو انا بعتبر نفسي خلاص كده ايه خلصت الشغل بتاعي، اخر سطر بنشتغله ازاي؟ بشتغل في البدايه بسم الله، حاول نبعد شويه، 1 2 3 وهلف شغل الناحيه التانية وهاجي هنا عند ايه اول مكان او اول غرزه اشتغلتها وبقفل بغرزه حشو كأني بعمل غرزة بيكو. بعد كده زي ما احنا شايفين هاجي بقى هنا لمنتصف الصدفة بتاعتي اهي، هشغل 2 حشو كده 1 2 وفي اخر التانية بشغل بيكو 1 2 3 وفوق الحلقة دي والحلقة دي من غرزة الحشو بقفل بغرزة منزلقة او غرزة حشو بالشكل ده اهو. احنا عملنا هنا بيكو بعد كده غرزتين حشو وبعد كده عملنا بيكو، بعد كده هعمل كمان غرزتين حشو بس ايه نعمل ممكن بعد اعمل هنا حشو اهي وهنا حشو بالشكل ده. هاجي هنا طبعا فوق الفراغ اللي هو في المنتصف دوت بشغل حشو وفوقيها بيكو 1 2 3 وباجي بنزل في الحلقتين دول وبعمل حشو. ارجع هنا هفوت بقى العمود ده والعمود ده وما بين العمودين بشغل حشو وبيكو مكونة من 1 2 3 سلسلة وباجي للحلقة اللي فوق الغرزة والحلقة اللي بداخلها وبقفل بغرزة حشو وهكذا. بفوت 1 2 وباجي من المنتصف هنا بقفل غرزة حشو وفوقيها بيكو 1 2 3. وطبعا انا شرحت معاكم غرزة البيكو باكتر من شكل زي ما احنا شايفين في النهاية اهو بيكون الشكل بتاعي زي ما احنا شايفين الفستونات او غرزة البيكو بالشكل دوت. بكمل بقى ولما بوصل للمكان اللي هنا اهو في المكان ده باخد سلسلة مسافة وبروح اعمل حشو باجي هنا سوري بفوت ال3 عمود دول بعمل هنا حشو وفي التانية بعمل غرزة بيكو وبرجع اعمل فوق العمودين حشو باجي في الفراغ هنا. يعني احنا ممكن كمان ما نعملش فوق الاعمده خالص، ممكن نعمل في المنتصف بس حشو بيكوت حشو في نفس الفراغ واجي هنا في الفراغ دوت حشو فوقيها بيكوت وما بين كل عمودين باخد غرزه حشو فوقيها بيكوت زي ما احنا شايفين. او ممكن طبعا ايه هي الحكايه كلها انك بتشغلي غرزه البيكو عندك في الحرف كله، ممكن تشغلي فوق كل غرزه بتقابلك غرزه بيكو زي ما انت شايفه بتديكي شكل حلو جدا وجميل. دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده. انا اسفه طبعا لو طولت عليكم بس هو الشال بصراحه جميل ويستحق وهو تفاصيله كتيره شويه. اتمنى ان هو ينول اعجابكم ويكون سهل وبسيط، وان شاء الله في الفتره اللي جايه هنزل لكم باترونات كتير ونبتدي نشرحها كمان نظري. وقلت لكم ان احنا حبيت ان احنا نشرحه عملي الاول وبعد كده نشرح النظري بتاعنا. اتمنى فكره النهارده تنول اعجابكم. ما تنسوش لو الفيديو عجبكم تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.